في تاريخ أي حضارة هنلاقي أحداث ونقط مفصلية ومن خلالها بتتشكل ملامح تلك الحضارة. والتاريخ الحقيقة ما بيذكرش إلا المواقف والأحداث اللي زي دي. والنهاردة إن شاء الله هنتكلم عن أول حدث تاريخي وكان بداية وضع ملامح وازدهار الحضارة المصرية. الملك مينا أو ميني، ومعناه في اللغة المصرية القديمة يؤسس أو يشيد أو يبني، ومعناه في اللغة القبطية ثابت أو راسخ. في روايات كتير اختلفت في تحديد هوية الملك مينا. والملك مينا الحقيقة يعتبر من أكتر الملوك اللي المؤرخين وعلماء المصريات اختلفوا عليه. اختلفوا على فترة حكمه، اختلفوا على اسمه، واختلفوا على شخصيته نفسها، هل هو مينا ولا نرمر ولا حور عحا. واختلفوا كمان على زوجته، هل هي نيت حتب أم تزوج من امرأة مجهولة. الملك مينا يا جماعة عليه اختلافات حتى في توحيده للقطرين، هل وحد القطرين عن طريق الحرب أم عن طريق السلم؟ هل هو أصلا اللي وحد القطرين؟ ومن هنا حاولنا نجيب أشهر الروايات اللي بعض العلماء اتفقوا عليها. فعلى الرغم من الاختلافات دي، لكن في النهاية الحدث واحد وهو توحيد القطرين. فعلى مدار سنوات طويلة فضلت المعارك بين مملكة الشمال ومملكة الجنوب متواصلة، والطحن بينهم كان شغال على ودنه. وده طبعا سبب خسائر كبيرة في الأرواح من الاتجاهين، اللي كانت خسائرها بتزيد مع كل معركة والتانية. ومن هنا حس الملك مينا بالخطر والقلق الشديد، وقال لنفسه احنا لو فضلنا على كده الشعبين هيخلصوا على بعض. فمينا بعد تفكير عميق خد بعض وراح لوالده وعمل مع ابوه اتفاق، وقال له يا والدي سيب لي الحكم اسبوع واحد بس، وانا عليا هوحلك المملكتين من غير نقطة دم عشان ننهي حالة الحرب دي. وطبعا لأن مينا ابنه الوحيد قال له خلاص ماشي موافق، وتنازل له عن الحكم. وبعدها بعت الملك مينا وفد رفيع المستوى لحاكم مملكة الشمال، وقال له الحرب بينا شغالة بقالها 10 سنين وما خلصتش، وبالشكل ده مش هتخلص. فأنا دلوقتي والدي نصبني ملك لمملكة الجنوب، وعايز اتصالح معاك عشان ننهي حالة الحرب دي ونحافظ على أرواح الشعبين. وانا الابن الوحيد لابي وطالب ايد بنتك، وهتكون ملكة معايا في الحكم، ونجمع المملكتين مع بعض في عرش واحد لملك واحد. فحاكم الشمال عجبته الفكرة ووافق، واتجوز الملك مينا من الاميرة نيت حتب. وبكده هيشيل حالة الاحتقان اللي كانت موجودة بين اهل الشمال، ومن ناحية تانية يضمن ولائهم الدائم. وفيما بعد انجبت الملكة نيت ابنا وهو حور عمى، اللي اصبح فيما بعد التاني ملوك الاسرة الاولى. وللملكة نيت نقوش على الحجر الجيري اللي في مقابر حلوان، وكمان لها قبر في أبيدوس وهو من أروع آثار الفترة الفرعونية. ولقوا داخل المقبرة دي على مجموعة كبيرة من القطع الفخارية والعاجية، وبقت مصر مملكة واحدة، وأصبح تاج مملكة الشمال وتاج مملكة الجنوب متحدين في تاج واحد لحاكم واحد وهو الملك مينا. ولكن طبعا كان لسه في شوية من شعب الشمال شايلين في قلوبهم من اللي حصل ومش راضيين عن توحيد المملكتين. والملك مينا كان عارف ده كويس، وعشان كده أنشأ مدينة بين المملكتين وسماها منف، اللي هي قرية 100 رهينة الموجودة حاليا بمحافظة الجيزة، وحوتها بسور أبيض كبير، وعشان كده سميت في الوقت ده بمدينة الجدار الأبيض. وكون فيها بقى جيش قوي جدا، من ناحية عشان يخوف أي حد يعمل تمرد من الشمال، ومن ناحية تانية يصد أي اعتداءات خارجية، وكمان عشان يعرف من خلاله أخبار الشمال أول بأول عن طريق رجالته اللي كانوا بيبعتوا له مراسيل تبلغه بالأخبار كل فترة بصورة دورية. وبالرغم ان كانت في محاولات كتير من اشخاص سابقين لتوحيد القطرين، لكنها فشلت وما كملتش، الى ان جاء الملك مينا وهو اللي وحد القطرين الشمالي والجنوبي. عشان كده لقبوه بعدة القاب زي موحد القطرين، ملك الأرضين، صاحب التاجين، نسر الجنوب، ثعبان الشمال. ومن هنا بدأت العصور التاريخية في مصر، وكون الملك مينا الأسرة المصرية الأولى في حوالي عام 3200 قبل الميلاد. وفضل الملك مينا ماسك زمام الحكم في البلاد لمدة 62 سنة، وكانت الفترة دي مليانة بالانتصارات والإنجازات والمشاريع المختلفة. وقدر الملك مينا خلالها أن يحارب الأعداء والمتمردين وحافظ على بقائهم بعيدا عن البلاد. والشعب في عهده ابتدى يبدع في جميع المجالات الصناعية والزراعية، لأنه حس بالأمان والاستقرار، وإن في دولة ونظام كامل بيساعدوه وبيساندوه. وتنوعت الحرف مع إتقانها، ولو بصينا على إنجازات الملك مينا هنلاقيه أول من أسس عاصمة لمصر الموحدة، وكون أول جيش نظامي في التاريخ، وأول شخص يعمل معاهدة سلام في التاريخ، وأول من أسس حكومة مركزية في التاريخ، وعمل عدة مشاريع بنهر النيل عن طريق عمليات لشق طرق
وإقامة الجسور على ضفاف النيل، وقفل فرع للنيل عشان الفيضان يصب في مجرى واحد رئيسي، وده لتسهيل حركة النقل والملاحة عشان السفن تعرف تمشي. وتنتهي قصة حياة الملك مينا بقصة وفاته الشهيرة واللي معظم المؤرخين ذكروها، إنه في أحد الأيام انتهز فرصة زيارته لمدينة منف عشان يصفي ذهنه ويستغل بعض الوقت في ممارسة هواياته اللي كان بيحبها زي صيد الطيور والأسماك، وكان مع عدد من حرسه الخاص ومجموعة من أصدقائه المقربين، وخرج للصيد كعادته. وفي اليوم ده أغراهم كثرة الصيد وتوغلوا في الأحراش، وابتعد الملك مينا عن أصحابه وأصبح وحيدا وهو يتبع أحد أفراس النهر المفترس، وفضل يقرب من الفريسة وفي إيده الرمح محاولا قتلها بضربة واحدة لكنه أخطأ الهدف. وفي اللحظة دي صرخ الملك صرخة كبيرة سمعها الحرس، فجريوا يدوروا على مكان الصوت ووصلوا بالفعل الملك، ولكن بعد فوات الأوان. فقتلوا فرس النهر وتم نقل جثمان الملك للقصر بتاعه في منف، وقاموا الكهنة بتحنيط جثته وتكفينها ووضعوها في تابوت حجري، ونقلوه في احتفال كبير جدا في احدى السفن الموجوده في المينا اللي ابحرت بيه لعاصمه الملك في الجنوب. ووصلت الجثه للمعبد، واجتمع الشعب وقتها لتوديع الملك المحبوب، ونقلوا الجثه في تابوتها الحجري الى الجبانه القريبه من العاصمه ابيدوس، ووضعوها في القبر اللي كان مجهزه لنفسه لما يموت. ومن اهم القطع الاثريه اللي وضحت لحد كبير ملامح فتره حكم الملك مينا هي لوحه نرمر او صلايه نرمر اللي اكتشفها عالم الاثار البريطاني كوبل عام 1988 بالقرب من مدينة إدفو. وهنا تنتهي حلقتنا عن الملك مينا، ونلقاكم إن شاء الله في الحلقات القادمة، راجين لكم من المولى عز وجل دوام الصحة والعافية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.